هولي هدرت ادو ودهديك و عصلات ما كتنازلي كرتا ها فتقوا الله ما استطعتم لا واجب مع العجز ولا حرام مع الضروره هي القاعده واحد اود ويد عملك اد ودي اذا هدرت ود ما كتكري ويد كما صاروا وكا دعايا لكن اصق وانا انظرن اودن قشين سند قون سنين شنو هذه جهاد جرواق هو قدم لي الجهاد كان يمحوها عيار بؤها عيار حنفي محيد هذه من تاب من الطاعه كفر شيء ضعوت سمين جرت وإلهي درت وسمين جرت وعباده اهد هذا كقوم ميس عبادتي واد قالوا بي سابي دي صلاه بدون ما تكون جرت مشات كو حنان جرت افر جزء بالاخري جرت اما صبع بالاخري جرت قران كسلح بها دمين جرت هوش ما كل حما طيب واقام والله با ترين سوى ورداي واد قالوا بي سابي دي حنفي شيء هل كنك واد ودي ويدي وكوكو اتكاضي دقالة او ويدي طلبة او ويدي كلمة او ويدي يهيل يقرب إلهكم الصالح فاتقوا الله ما استطعت قل قد اما تيرسو اما ايبسو اما حبارات يكوت الله لكن وين اظن دورين وهذا هو شاكو دعوة اصل مركي هل قمين هوري اما اي دقالك بالله بهين يو حكوي مثل حكو دعمة تقانا مرك هو ربي حود قال لما ينكلي اني قوليستان ويقول ريان ويدالك قبصدان ويقول كنا اللوذان وبيتون او ريان وبيت تمام بدون هاي هوش مركي حقيقيين ويان ديهم ما يهدان وهو عبادة أن ودني أهيد هل كاسنا تبرنا دكتي هبلو وحنك وحن باري وكل قعلو وحنك ولو كفنا واتبر ديهم ما يه وحو الله دقال لهم وعاي وحكي شيء عمل كي سهر وخلط صومالي ذا قبيل كاس كل يساك في عنكوه ودادها إنك صومالي ذا قبيل بكل دولي ما أنت اللي تشمين وبالربا اللي تشمين وقدم باي مقدار بيسكول حلق ولي قواري هبل اسمه ديه بهاي إن هبل بوي هاي ما لكم جانس لو بقول سنة الله كدي إيه يفرح فودك وقل هيا ما لك حتى دوت شبه هيك كيس كمتو بتكين هاي ولي جوا إين هبل وري هبل واللود ديل وود دمان مركع عام ماذا يسقى الله يس عصبية ده يا كعقدة في عن ولا كيس تغفر الله يسني ها عمل كيس هوري هو شاف هذا وهو الخطر أسقيل عليه سؤال في عن بادي يبغى يديس أو هو شو كم هتنت إنك صوت هو لو كلام وضوه ها أقول ما يلهم يا شما الله أبتلع زلالي خوش عسكي وخطر وي وكأي من نبي قتل سقرك ما يلهم كوارا قتل أنبياء لله يا شيخ قد يضو عباده إيا فريدك وصاران وي انت الأول ذكرت ده الأول ذكرين وي كان بعض لكن ها عمبارين عملك ونقصانات سوى دي إلهي ميزانك الغور دي شقيستي طيب لبدا عسكي إلالية ويحدد كيرو ويد كوما صاربا لكن هكذا بتجي عيدا صومالي راد ارورديات هي ديب لو مقال محكوكي وعن شيقين